عمو عندك عصافير كرانيا؟ يا عم هتموتني بالحقيقه، باكل القط الصغير، امشي يا ابني من هنا يا. كده براحتك يا شبشب، ماشي افرجك. طب عمو عندك كلاب؟ ما تسيبني بقى يا عم، هاكلها دي هتقرمنا، حرام عليك، القطه لسه صغيره انت مش عاوز تبيع لي اقرع؟ ماشي اثبت. طب عمو عندك زحلفه؟ عندي زحلفه اهو، باكلها كمان خيار. طب اكلها بقى براحتك يا شبشب بقى، وخلي بالك منها. ايه ده؟ هاكل ايه يا؟ ابوس ايديك كلي، ابوس ايديك كلي، هاكل معاكي.